وبركاته. نتمنى تكونوا على خير وبخير. عواشركم مبروكه، كل عام وكنتم بخير وبصحه والعافيه، واللي مريض الله يشافيه، الله يعافيكم. اليوم ان شاء الله بحول الله كاين هذا الوقت ديال هذه النزله ديال هذا البرد. اليوم ان شاء الله غنعطيكم واحد الوصفه ديال الكحبه اللي كتعيا ما تشرب السيروات وما كيديروا لكم والو، الكينات وداك الشيء ما كيديروا لكم والو. ان شاء الله بحول الله اليوم غنعطيكم الليمون، انتما كما شفتوا النافذ ها هو على الكحبه، على اللي كيبقى يكحب وكيصدرو كيبقى يعقرو وكيبقى يدير ديك التنخيمه، كيبقى يتنخم. هذه ان شاء الله بحول الله راه غادا تصفي لكم ديك التنخيمه وما غتبقاوش تكحبوا بزاف. ان شاء الله هذه الوصفه سهله ماهله، ما عندكم حتى شي حاجه، كلشي عندكم في البيت. الليمون كان في البيت، وزعفران ديال العظم كاين في البيت، حنا دابا كنخدموا بها، هي قرعه ديال الدار. نتوما زعفران ديال الدار، كنشدوا هاد الليمونه كما شفتوا معايا، ها هي عندي محلوله. هانتوما كنخويوها بحال هكا، عطيتك المصبر فين درتي؟ غنتكتكوها بحال هكايا شويه باش تطلق لينا الماء بحال هكا صافي. غنتكتكوها بهاد العويد هكا باش كتدخل لينا عليها هذيك الوصفه اللي غنديروا ليها زعفران العظم. انا هادشي اللي كنعرف له، او الخرقوم العظم. عفوا انا قلت لكم زعفران، انا عيانه ما ديوش عليا حبابي. هانتوما كنبقى ندير لها هكا كتطلق الماء هكا، وحتى من غنديرها ان شاء الله بحول الله فوق البوطه غنبقى نتكتك فيها هكا باش كيدخل كتطلق لينا هي تدير لنا السيرو. هانتوما كما شفتوا معنا احبابي، ها هي دابا تكتكتها هي محلوله، غنعمروها بالزعفران. هذه دابا على اللي كيكحب تبقى يكحب حتى ما قدروا حتى يسيروا ما قدروا. هادشي ملعقه جديده غادي نطمس لي اللي هانتوما هاد الراس ديال المعلقه هكا غنكبوه هنا هكا، وغنبقى ندير لها هكايا باش تطلق فيها الماء، وغنديوها فوق البوطه. نتوما هكا غنتكتك هادي حتى تخلط مع هادي هكايا. زعفران خرقوم، انا تيمشي عقلي على الزعفران، عفوا سمحوا لي. هكايا تكتكناها غنديروا العسل. انا كنقول لكم وصفات ديالي دائما خدامه بالعسل ديال النحل، حر يكون. حيدوا علينا هادي نخلصوا، ما بقيناش محتاجنا. غنشدو غنكبو بجوج معالق هنايا. نتوما كلشي صحي 100%، ما كاين حتى شي حاجه اللي تقولوا لي لا هذيك راه ما مزياناش، ولا هذيك راه فيها هذه ولا هذه فيها هذه. تتبقاو بزاف الناس تيبقاو يكتبوا ويهضروا واخا ما تعرفوا والو، تيبقاو يهضروا. هانتوما هذا دابا غيولي لكم سيرو، هذا غيولي سيرو. هانتوما كما شفتوا هكايا غنديوه فوق البوطه. انا ما تمشوش معايا البوطه، عندي التليفون لاصق ليا في ديك ديال الكاميرا، غنديه هو فوق البوطه وغنردو لكم وتشوفوها هكا. كتشدوا هكا كتشعلوا البوطه، الراس فرنو البوطه ديالكم فور، كتنقصوا له ما يبقاش بزاف فيه العافيه، وكتحطوها هكايا وانتم تكتفوا هكا تحركوا هكايا، وانتم تحركوا هكايا، وانتم تحركوا هكايا. هاكا يا بنتي ديريها فوق البوطه، وغادا نتلاقى معاكم. بقاو ما تشوفين حتى تكملوا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بحول الله. هانتوما كيما شفتوا العسل والخرقوم ديال العظم، بالاحسن ما تشريوش مدقوق، جيبوا اما خذوا العظم. ودابا راه مول العطريه كاملين ولا كتاخذي الخرقوم عظم وكطحنيه عنده اللي معاه، حيت هو واعر شويه على الماكينه. ما كانش عندك ديك الماكينه ديال العطريه صعيب ما كيبغيش يدوز. خذوا بيدكم سيروا عند مول
العطريه، خذوا 1000 فرنك ولا 5 دراهم على اش قديتو، وطحنوها نتوما واقفين عليها. يمسح الماكينه وتحل لكم هذا الزعفران يكون نقي، ما يكونش فيه سكينجبير، ما يكونش فيه البزار. بلاصه اللي تحل لكم فيها الخرقوم، راه اي بلاصه راه كيطحن الخرقوم بوحدو نيت، بصح عندو ماكينه بوحدو مول العطريه. طحنوه وجيبوه غربلوه وعمروا في قريعه، وبقاو ديروا به هذه الوصفه. قلت لكم الناس اللي صافي الكحبه قتلاتهم وبقاو تيتنخموا ديك التنخيمه، راه كتعرفوا تيتنخموا صدرهم كيولي عامر، كيبقاو يرجعوا من نيفهم ومن صدرهم. هذا ان شاء الله غتصفي لكم الذات ديالكم. غير دخلوا لقناه ام الامير، راه تلقاو وصفات مزيانين صحيا 100%. انا راه ما كنحط لا تخربيق ولا معاطيه ولا هادي ولا مديك، كنحط لكم وصفات اللي الناس يرحموا لي على الوالدين ويدعوا معايا. هادشي اللي بغيت انا في الامنيه ديالي، شي حاجه اللي نديرها ننفع بها خوتي المسلمين ونتنفعوا بها، ونعرف دار راسي درت شي حاجه. شي واحد كان تيتالم شي حاجه وبجهد الله والنبي رسول الله، الله هو اللي كيشافي ويعافي. حنا راه كنتسخروا، يقول لي يا ودي راه كليت ديك العشبه ديالك او كليت ديك الوصفه ديالك، راه خفات عليا او براتني، وهذيك هي الدنيا وما فيها عندي انايا. وبقاو متشوفين، خليها طيب فوق البوطه ديك العسيله والخرقوم والليمون، وغنجيبها ونوريكم كي ولات. وتبقاو ديروا كل نهار وحيده، اللي مريض كل نهار وحيده، كل نهار الومينه هكايا تحيدوا لها هذا الرويس هذا وتخوخوها شي شويه، بقاو تكتكوا فيها وعمروا فيها الزعفران وعمروا فيها معلقه كبيره ديال العسل، وحطوها فوق البوطه هكايا. وانتم كتحركوا حتى تولي بحال السيرو. بقاو تعرفوا تاكلوها، تخدموا فيها النهار كامل. هاد الومينه دابا اللي درتوها بحال هكا اليوم غتخدموا فيها النهار كامل، وانتم كل مره هزوا شويه، كل مره هزوا معلقه كولوها تتكملوا النهار. غدا عاوتاني ديروا ليمونه اخرى، وغترحموا لي الوالدين عليها. وغتعرفوا قناه ام الامير راه كتحط وصفات صحيه 100%. ها نتوما كيما شفتوا معنا حنا دينا البوطه هكايا، ها هي هانتوما كيما شفتوا، ها هي كي ولات. ها كتبقاو تحركوا هكا. وانا راه ما خليتهاش حيت نصور، ما خليتهاش بزاف طيب، غتولي بحال السيرو، تعسل تولي سيرو. انا ما خليتهاش على حساب نصور، غنوريكم الطريقه. غتبقاو شادينها بحال هذا هكايا فوق البوطه. هانتوما شفتوا هي كتبان لكم محروقه، كتبقاو شادينها بهذا العويد هذا فوق البوطه. هانتوما كتبقاو شادينها هكا وهي كطيب حتى تتولي لكم سيرو. هانتوما بسم الله. وهذه عاوتاني تزيدوا فيها العسل وتزيدوا فيها شويه الزعفران ديال العذر وتخدموا بها. هانتوما كيولي سيرو. اللي عندهم قلت لك تعفنات الكحبه ولاو تيخرجوا كيتسموا كيتنخموا، كيخرجوا من صدرهم ومن نيفهم، كينفسطوا ديك خنونه خضراء كيخرجوها وكيكحبوا بزاف يكحوا. هذه هي ان شاء الله بحول الله دقه بطله، الليمون وزعفران العظم، الخرقوم العظم والعسل، 3 د الحوايج. هانتوما الليمونه تخويوها نافله، والخرقوم العظم يكون حر على يديكم، والعسل ديال النحل ماشي العسل السكر. وغديروا هذه الوصفه هذه هي. شوفوا الليمونه راه طابت، هانتوما مازال كتخرج. هانتوما هانتوما راه سخونه تحرقني، هانتوما مازال كتخرج. عاد انا راه ما خليتهاش باقا تولي بحال السيرو. هانتوما ها شتي راه بقات طيب من تحت. ها شوف سير، انا نرشحها فيها النيت. هادشي كله نستعملوه للناس اللي تيحتاجونا وكيجيو عندنا وكيسولونا على شي حاجه اللي عزز فيها الطيب او عزز فيها الدواء. كنصاوبوا لهم وصفه طبيعيه ديال جدودنا ووالدينا، صحيه 100%. ما كاين لا بروتينات، ما كاين لا هادي لا مديك تقولوا لنا راه درتو فيها هادي ولا درنا فيها هادي. درنا زعفران العظم ودرنا العسل ودرنا الليمون النافي. لا ما ضركم لا ما نفعكم ما غيضركم صح. هذا هو غتبداو تاكلوه 7 ايام.
الويمينه كلها هي تصاوبوها بحال هكا اليوم، غتاكلوا فيها كاع النهار ان شاء الله بحول الله. اللي مرادين نجيو والديكم وميماتكم، ناس كبار تيبقاو يكحبوا في هذا البرد بزاف. هادي هي هانتوما وزعفران راكم عارفين شحال من ماده في الزعفران. زعفران تيطلع المناعه، زعفران اللي عنده ضعف ديال السكر طايح، اللي عنده كوليسترول، اللي عنده داك سميتو كيجي داك فقر الدم، هاد الزعفران كيقاد داكشي كامل وكيخوي الصدر تيتخوى من داك التعفنات ديالو. وهذا هو الفيديو ديالنا احبابي لله تاع اليوم. هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. الا عجبكم دخلوا لقناه ام الامير، راه تلقاو فيها فيديوهات صحيين 100%. ولا عجبكم هذا الفيديو ديال اليوم بارطاجيو مع الاحباب ومع الصحاب. والحاجه اللي حطيتها لكم فيها حطيت لكم شي فيديو صحي بارطاجيو، خرجوه من يدكم. الله يرحم والديكم اللي نزل في فيديو هذا الفيديو وجه الله، خرجوه من يديكم، خرجوه من يديكم، عطيوه الناس يتنفعوا به. لا ما بغيتوش نتوما ولو عشتو وصحاحين ما محتاجينش لهذا الله يشافي ويعافي كل واحد. كلشي بغينا يكون صحيح. هلا حوزت شي واحد على الدواوات اللي شافوه وما محتاجلوش يخرجوا من يدو يبارطاجي. الله يرحم لكم الوالدين، الله يعطيكم صحيحتكم، يدخل عليكم هاد العواشر بالصحه والراحه وطول العمر. قناه ام الامير تفكروها ودخلوا ليها وراه غتلقاو وصفات صحيه. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، بارطاجيوه مع الحباب ومع الصحاب ومع العائله. ونتمنى من الله نكون خفيفه على قلوبكم وننفعكم وندير شي حاجه اللي نتنفع بها معاكم معين ونسمع الله يرحم الوالدين. هذيك هي الامنيه ديالي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير والله يشافيكم ويعافيكم.